السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في أسبوع جديد والفيديو اليومي يوم الاثنين 31 مارس 2014 والمقدم من موقع فوركس ارابيا. نبدأ بأهم الأخبار الاقتصادية المنتظرة والمتوقع صدورها اليوم. بالنسبة للدولار الأمريكي لدينا اليوم الساعة 1:45 بتوقيت جرينتش خبر مؤشر مدير المشتريات لولاية شيكاغو، وده التوقعات بتشير إلى تراجع من 59.8 إلى 59.2. وأيضا الساعة 1:55 ظهرا بتوقيت جرينتش أيضا عندنا حديث السيدة جانيت يلين محافظ البنك الفيدرالي الأمريكي. وبالنسبة للباوند أو بالنسبة للباوند البريطاني عندنا الساعة 5:15 بتوقيت جرينتش حديث السيد مارك كارني محافظ بنك إنجلترا. دي أهم البيانات الاقتصادية المنتظرة اليوم. بالنسبة للتحليل الفني لو نظرنا إلى زوج اليورو دولار سنجد أن الزوج قام في نهاية تداولات الأسبوع الماضي بكسر الترند الصاعد إلى أسفل، ويقوم الزوج الآن بإعادة اختبار مستويات المقاومة عند مستويات 137.64. في حالة ملامسة هذه المستويات والارتداد منها إلى أسفل تكون فرصة قوية للبيع. بالنسبة للتداول على اليورو دولار أفضل مناطق للبيع هي عند مستويات إعادة اختبار الترند من عند مستويات 37.80 أو 37.90 بهدف أول عند مستويات 37.04. دي أفضل مناطق للبيع بالنسبة لزوج اليورو دولار. وستوب البيع طبعا هو إغلاق شمعة 4 ساعات أعلى الترند الصاعد. تمام؟ نرجو الحذر إنه يوجد هنا دايفرجنس أو انفراج صاعد بالنسبة لمؤشري المجد ومؤشر الستوكاستيك اوسكيليتور. يوجد دايفرجنس صاعد، يجب أن ننتظر الصعود بعد هذا الانفراج وننتظر البيع من عند مستويات 37.90 ليكون انتهى مستهدف شراء الدايفرجنس ويبدأ سيناريو البيع من عند المستويات المذكورة. ننتقل إلى فرصة أخرى. لو بصينا لزوج الباوند سنجد أن الزوج الآن قام باختراق هذا المثلث المتكون من ترند صاعد ثنائي الارتكاز وترند هابط ثلاثي الارتكاز. قام الزوج باختراق هذا الترند إلى أعلى وإعادة الاختبار، وهو الزوج الآن يقف أمام مستويات المقاومة عند 66.50. في حالة الإغلاق أعلاها سنشهد صعود للزوج على المستوى اليومي حتى مستويات 67.10 ومن ثم مستويات 67.85. بس أهم حاجة أو أهم شرط الدخول هو الإغلاق أعلى مستويات 66.50. لو انتقلنا لفرصة أخرى بالنسبة لزوج الفرنك سنجد أن الزوج يتداول عند ترند صاعد وهي مناطق قوية للشراء من عند المستويات الحالية بالنسبة لزوج الدولار فرانك. والأسلوب طبعا للشراء هو كسر الترند الصاعد والإغلاق النهائي بشمعة 4 ساعات. والمستهدفات هي المستهدف الأول عند مستويات 88.95 والمستوى الثاني عند مستويات أو الهدف الثاني عند مستويات 89.42. لو انتقلنا لفرصة أخرى على زوج الملكي أو زوج اليورو باوند سنجد أن زوج اليورو باوند قام بكسر هذا الترند الصاعد في تداولات الأسبوع الماضي، وقام الزوج بعد الكسر بإعادة اختبار الترند وإعادة اختبار مستوى الكلاستر الفيبوناتشي عند مناطق 82.77. والزوج الآن هو للبيع بسعر السوق الحالي حتى مستويات 82.25 كهدف أول ومستويات 82 كهدف ثاني. طبعا ستوب البيع هو الإغلاق أعلى مستويات 82.77 أو لو عايزين ستوب لوز رقم هيكون عند مستويات 82.92. ننتقل إلى آخر فرصة معنا على زوج الباوند فرانك. قام زوج الباوند فرانك أيضا بكسر الترند الهابط على فريم 4 ساعات، وقام الزوج بإعادة اختبار للترند من هذه المستويات مناطق 67.10 حتى مستويات 47.20. والزوج الآن هو للصعود ويستهدف مستويات 48.62. وطبعا أسلوب الشراء هيكون كسر الكلاستر اللي الزوج ارتد منه والإغلاق بشمعة 4 ساعات تحت مستويات 47.10 والمستهدف عند مستويات 48.62. دي كانت أهم الفرص والتحليلات الموجودة معنا النهاردة. نتمنى لكم تداولات مربحة بإذن الله.
وعلى أمل أن نلقاكم في فيديو الغد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.